Coucou les filles، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله يجيكم بالهنا والخير كما تحبوا نتوما كامل. Voilà، العيد تاعي انا عدى simple. على بالكم في فرنسا العيد ما كانش عيد. العيد تاعنا ديما احنا هما اللي نديروا هذاك ال moment هذاك المليح، يعني نطيبوا ونشريو ونديروا هكا جو العيد، mais بصح ما عندناش. Voilà، en fait خليت لكم في الفيديو كيف ماش درت الشوا. En fait حنا ما ناكلوش بزاف اللحم، انا واحدة ما نحبش بزاف اللحم. ما باليش كنعود في البلاد نموت على اللحم، بصح كي نجي هنا ما نتعب. ما باليش علاش نتعب كي ناكلو، يوجعني بزاف المعدة تاعي. Alors ولدي aussi ما ياكلوش، mari aussi non plus. Aussi انا في العيد لبست هذه la robe parce que comme il fait très très chaud ici. Voilà. En plus, il y a l'humidité, trop humide. Franchement, c'est l'humidité. Les filles، انا شعري عمره ما حكم في العيد، toujours ما يحكمش، mais parce que aussi البحر ما يخليش فيه. Voilà، وما نديرش la plaque، ندير juste le sèche-cheveux rare وندير la plaque parce que في ساعة نسخن بيه. Alors je fais la douche tout le temps. Voilà، درت un peu de maquillage. Voilà, le rouge à lèvres, c'est de c'est MAC. Moi toujours, en fait, mon maquillage c'est chez MAC. Alors ان شاء الله نقول لكم voilà، ما نحبش نطول عليكم بزاف، نوريكم juste un peu كيف ما عديت العيد. Voilà، ونقول لكم استهلاو في رواحكم وما تنساوش ديما prenez soin de vous, prenez soin de vous, parce que franchement si تولهوا برواحكم هذا هو le plus important. Je vous embrasse, bye bye. حبيباتي، حبيت نوريكم كيف نطيب الكبده تاع العيد. Comme ولدي ما ياكلش الكبده، alors درتها له وشويتها له وعطيتها له. Voilà، انا ندير هاك parce que ما نحبش نطيبها كامل، خاطر في ساعة توجعني. ما باليش، انا من le jour اللي اللحم تاع الكبش ما نعرفش يوجعني، mais عندي une autre méthode نطيبها باش تعدي. Voilà، حطيت الكبده وهادوك. Voilà، le reste je l'ai congelé parce que ما في العيد ما ناكلوش بزاف. Voilà، à part يقعدوا معايا la famille بزاف العباد، voilà, ça fait du bien. يقعد واحد وحده c'est pas la peine. Voilà، درت هادوك الكبده والقلب والحوايج، درت الملح، درت الزيت، درت الثوم، درت المعدنوس، persil. Après درك ندير هادوك les épices، الفحات كما يقولوا. Voilà، ما كثرش parce que باش voilà. هنا هذا سموه. Les filles, regarde، انا درت هذاك les oignons, les ciboulettes, voilà، كيما نقولوا البصل هذاك الصغير والطماطم fraîche، ودرت شوية كمون من فوقها والفلفل هذاك. Voilà، وشوفوا ولدي هاو كيف ما يدير. Voilà، هذا هو الغداء تاعنا تاع العيد. Voilà، الخبز هذا درته البارح. Voilà, c'est un pain en fait complet. Voilà. Et ودرت une salade vite fait parce que il fait très chaud, franchement. وديما le dessert préféré تاعي هو الدلاع. Voilà، ولدي ها واش يدير. Voilà, c'est prêt à manger. Voilà، نقول لكم صحة عيدكم. Voilà، حاجة خفيفة باش نبداو العيد ومن بعد نرجعوا للكسكسي والحوايج الاخرين هذوك الواعرين. نبداو بالعقل، ندخلوا les ingrédients. Bon appétit. Je vais attaquer à manger ونقول لكم bon appétit. Je vais attaquer à manger. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Oui les filles, درت شوا ودرت مع هذه la barbecue, هذه une plaque, parce que comme انا عندي une plaque induction دير هي تشوي بها اللحم وكل شيء. Voilà, après درت الحميص, voilà, حاجه légère parce que النهار الاول صعيب طلع باش ناكل اللحم, انا نتقف tout de suite منه. Peut-être غدوه وبعد غدوه ندير الكسكسي والحوايج الاخرين, mais ال premier jour très difficile. انا je préfère الحوت, نحب انا ديما, j'imagine في العيد نشري حوته كبيره ونربطها ونجيبها معاه, ما نعرفش علاش الكسكسي تاع الحوت تاع اللحم يضرني, نحس روحي désagréable في l'estomac تاعي, ما على باليش علاش. Alors نروح معاه بالعقل, ما نقدرش نروح معاه بعيد كبير, نروح معاه بالعقل بالعقل, حوايج خفاف و même temps ça fait digérer le soir, parce que اللحم يدي مده طويله باش pour digérer هذيك la viande في le corps. C'est pour cela لازم ناكلو اللحم الاول. Voilà. هاي la présentation les filles, حميص, voilà, وهذا. J'arrive. هذا هو عشاء صحي même temps, voilà, surtout مع une salade. Voilà, عشاء صحي و voilà. هاي كنت خارج, voilà. Alors حبيت ندير لكم واحد الفيديو اخر لكن vous êtes intéressés وكل شيء على l'hormone de bonheur en fait, parce que j'ai fait beaucoup de recherches, recherches, recherches sur cette hormone, voilà, la sérotonine, وعلاش عند النساء تنقصنا بزاف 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 هذا الهرمون, وعلاش نحوسوا فيه, نحوسوا عليه toujours في comment dirais-je, par exemple toujours المراه تحوس فيه, تحوس عليه par exemple عند الراجل ولا العكس. Mais de toute façon انا نحكي على المراه, ما نحكيش على الراجل خلاص, parce que هذا الهرمون هو اللي يجي مع l'alimentation, voilà, مع التغذيه. هو يكون عندنا في الجسم, mais بصح باش يتحفز لازم كاينه بزاف حوايج كاينه. حبيت ندير لكم عليه موضوع نحكي فيه وحده, و même temps هو aussi c'est داخل في la beauté, داخل في le système تاع هذاك تاع la beauté, تاع باش يحط المراه aussi يخليها belle وكل شيء. هذا l'hormone très très important, c'est تعرفوا تشريو الحوايج وتاكلوه, و surtout كي نوصلوا certain âge في الربعينات نركزوا على واحد الحوايج, نركزوا على واحد الفيتامين وهو vitamine C. شوف درك نجبد لكم عليه بال détail, نحكي لكم بال détail بال détail, ونقول لكم تبقاو على خير وان شاء الله تكونوا عيدتوا bien يا ربي. Voilà, وخلاص. انا parce que مع عندنا سخانه surtout les derniers jours, surtout البارح, ونقول لكم ما تنساوش تخليو les likes, واللي جات هكا دارت هكذا ولا هكذا ما تنسايش باش تبقاي عندي, voilà, باش يجي كل ما هو جديد, صح ولا لا؟ ولا حبيتي تفرجي وما عجبكش المحتوى القناه, معليش, c'est pas grave, parce que هادوك les abonnés, vous êtes très libres, parce que انا عندي la liberté, voilà, morale toujours, ديروا واش تحبوا وقولوا واش تحبوا, عبروا على كل حاجه تعجبكم عندي في محتوى القناه, parce que القناه تاعي انا مش دايرتها باش نعطيكم انا la perfection, n'existe pas la perfection, كيما يسموها في la perfection, كي تعود هي يقولوا خط يعني مستقيم, يكون هذاك الخط bien bien bien, ce qui fait la personne n'existe pas, elle est morte. Voilà. Alors la vie, c'est une courbe, l'être humain, c'est une courbe aussi. كاين عندنا كلنا des défauts كل شيء. اللي جايه حابه par exemple يعجبها le contenu تاع la chaîne تاعي وكل شيء, وحابه تستفيد يعني من الحوايج اللي عديت عليهم انا وعن خبره, دير abonner, واللي ما عجبهاش هي libre aussi, كل واحد يروح وين البلاصه اللي يرتاح فيها. Voilà. باش نقول لكم, voilà, نقول لكم كتبوا لي les commentaires واش عجبكم, وسمحوا لي بزاف كي نغيب عليكم. parce que راني ما عنديش وقت، والله العظيم ما عنديش وقت. كي نلقى وقت راني نلقاه ولا الدار. À part ça، نحب نكون معاكم présente، mais نكون ديما في الانستغرام. اليوتيوب ما على باليش، comme قلت لكم ديما manque d'expérience مازال. بالعكس، بالك avec le temps نولي experte. Allez، je vous embrasse ونقول لكم تبقاو على خير، وما تنساوش ديما la confiance en soi. و la confiance en soi كيف ما تجي؟ ما تجيش هكذا تخرجي غدوه تقولي عندي confiance، تخدمي عليها، c'est un travail. وكاينه ناس تجيهم في les gènes، كاين بزاف. قلت لكم الموضوع هذا اللي نحكي لكم عليه، هرمون السعاده، ونعطيكم شويه على ال confiance en soi. Alors كونوا في الموعد، bye bye.